الشعب هون بسلقين مارر بأزمة كتير صعبة، يعني ما في تدفئة، ما في مازوت، ما في إغاثات كتير قليلة عم توصل لسلقين، وخاصة هلا اجى الشعب من حلب، النازحين كلها واقفة وسع عصيانة، وأهل المخيمات بعد هالعاصفة الثلجية يعني عم يمروا بأزمة كتير صعبة.